على الراجل دون قاتل الشعب. يعني تيجي تبص مثلا كل الفراخ بكام دلوقتي يا عم؟ يعني تروح تجيب الفرخه دلوقتي منتوفه ومتفرتكه وتعمل لها 35 جنيه عشان تاكلها انت والعيال. بوظ الدنيا. والمشكله في ايه بقى؟ ان كل يجيلك العيش ويعايرك بيه، ويقول لك ادعك دعك ايه وخرق ايه، ولا بيدعكهم ولا بيقندلوا. وتيجي تسمع بعد كده تلاقي معاه اطراء مليارات يا جدع، مليارات. يعني مثلا ابنه علاء ده، علاء ابنه معاه ده يجي 60 مليون. ولا التاني ده اللي اسمه جمال ده غلق فلوس كتير يا جدع. ومراته قرفانه بقى، عماله تدي للنسوان كل حاجه لحد ما المرة دلوقتي ما عادش بتعرف تكلمها. كل ما تتكلم المرة من دول تقول لك احكمة الاسره، وانا من مين ام الاسره دي ولا من اسره تانية؟ لا، تروح تاخد العفش والنفقه وفلوس شويه. قالت لك عملت الخلع، بوظت الدنيا. كل الناس الولد اللي هو الحلو ده اللي كان بتاع الحديد القزع ده اسمه ايه؟ احمد عز. اللي هو العز ده عمل في البلاء، قلب البلاء. انا كنت صابب عندي بيت صغير كده جايب الطن ب 8000 ونص. والولد التاني ده اللي هو ابو نضاره ده اللي هو في التاني ده، مش هما في اتنين اسمه ايه؟ طويل يا جدع يا ابو نضاره. احمد عز. صفوه. يا ايوه صفوه اللي فين حته بقى اللي في الشورى اللي هناك ده. الولد ده بقى سرق كل حاجه. والتاني اللي هو الخول ده اسمه ايه؟ بتاع الاتحاف ده اسمه ايه ده؟ ايوه حواء حسني ده. لا ده زاهي ده طيب، ده غلبان ده ولسه خد حاجه. التاني حسني ده. وجايبين لك البت بنت الكلب اللي عملت مره وخمس رجاله ده اسمها ايه؟ ايوه بعد الرازق دي. البت دي قالت كلام نجي بنت كلب. والولد التاني الخول اللي اسمه حسني ده يقول لك ولعوا اللي في التحرير. ده اللي في التحرير سيادك وسياد بلدك. الولد الخول ده بتاع الجيل ده تامر حسني. بلد باظت. وتيجي تبص يا مخلوق يا مؤمن ده انا بدفع كل شهر شيلة ميه يجي 130 جنيه ميه، وكل شهرين يجي 300 جنيه كهرباء. لمين؟ وياخدوا الفلوس دي يا عم وعمالين يحطوا في كروش. يعني عندي الجاموسه في البيت واللي خلقك كمان مره كره الراجل ده ولا تنعير ولا اكل. قال الجاموسه امبارح مراتي بتقول لي ده نفسيتها تعبانه من حسن مبارك. تعب النفس كلها يا جدع، النفس تعبانه منه. والحمار انت تروح بالغير يا جدع. كان عندي عيل بيريل، امه خدته ودته لشيخ عمل له حجاب. انت عارف ان مراتي مره اراديه تفضل تلعب كده، قعدت تلعب في الحجاب لقت صوره حسن مبارك في الحجاب، خدته وراحت للشيخ. قالت له انت بتضحك عليا؟ حطيت له صوره حسن مبارك. قال لا ده منشف فريق 80 مليون مصري مش هيقطع ريال الطفل بريء زي ده يا راجل. في الصلاة لما بنيجي نصلي في كام جماعة عندي؟ كتير الحمد لله. كام ناس بتصلي فيهم؟ كتير برضه. لا قليلين. كله قاعد يشتم فيه 30 سنة يا مؤمن. ده لو محبوس كان طلع 3/4 المدة وخد قلمين ومشي. هو معاه كام دلوقتي بره؟ معاه كتير، معاه 80. معاه شغل الفلوس. معاه 70 مليار. 70 مليار يعني ده يعني غلقين كده. ما عليك دلوقتي الراجل ده يمشي يا عم عشان الشباب ولاد الناس اللي ماتوا دول هو مش لهمش اهل اللي ماتوا دول. لا ده دول امه ما بتنامش يا عم. دول اللي طلع من ابوه يا عيني صرف دم قلبه لما اداله الشهاده. يعني الولد ابنه عشان ياخد الابتدائي بعت حمار وجاموسه واجرت البيت وسقط في ست بسبب كمان. الراجل اللي هو اسمه ايه ده اللي كان ماسك الناس اللي هم اللي قعدوا يضربوا في العيال دي اسمه ايه؟ يا حبيب العدل. ولا حبيب ولا عدل. ايه ده اسمه خسرفي. المفروض يقولوا عدو اللهيوب، ابو جهل الجهول، ابو لهب الحمار. انما حبيب وعدلي يا راجل هو ده في ريحه العدل؟ ده ظالم وابن ظلم. هو راح فين؟ دلوقتي هيحاكموه ويعدموه. يتشال ويروحوا يدوروا له على الدكاتره ما يلاقوا دكتور فاضي ويموت كده اهو. يا راجل ده البلد باظت يا عم. البلد السودان. مالها السودان كمان؟ السودان دي كان الولد السوداني الغلبان الطيب يجي يقعد عند التليفونات اهو لو كسب له جوز جنيهات يتجوز على مراته. دلوقتي الجنيه السوداني تجيبه
تغير يجي 70 جنيه مصر، وبقوا سودانيين كمان، واحنا عندنا مصر واحده. يعني طب ايه رايك ان الراجل ده لو كان طول شويه، راجل حسني ده والله كان باع الحاجات الاثار، كان باع اللي هو الثلاث اهرامات دول. طب ابو الهول؟ لا، ما ابو الهول بايعه عشان من زمان، هو في حد بيلعب ابو الهول؟ بايعه؟ ابو الهول اساسا انت تروح هناك يقول لك كان فيه هنا ابو الهول. طب ابو الهول ده مثلا كان اسمه ايه؟ ما اعرفش. كان اسمه ابو جمال، هو كان عايز يسميه ابو جمال وابو علاء. الحمد لله انه العيال فهم، لو كان صمنا شويه كان سماه ابو جمال. لان الهول ده اصلا كان هنا من زمان برضك، والناس قلبت عليه. المقصود الكلام كل حاجه باظت. الطماطم الكيلو كان ب 10 جنيه يا عم حساب. الولا ابني بعته اول امبارح يجيب بجنيه عيش، قعد 3 ساعات وجايب لي 5 ترغيف. يكفوا مين؟ اني ولا امه ولا الثمان عيال ولا جواز بناتي؟ اعمل اني اقول لي يا سنه سودة يا سنه سخه يا اولاد يا جدع. ده ما فيش اهتمام بالناس اساسا، ما بيهتمش بحد. واحنا شعب حد مهتم بيه؟ ولا وزير ولا غفير ولا رئيس مهتم بينا. احنا بنشحت من الناس. ده كل شويه لك اصل جاي ننام. وايه حظر التبول اللي هم كانوا عاملينه لنا دول؟ ايوه عشان ما حدش يطلع في الشارع يصطاد في الشارع. واحنا يعني احنا كنا بنصطاد في الشارع قبل كده؟ يقول لك حظر التبول افضل. الميه هتفرتكني وجقر الميه يا وليه، تقول لي هيمسكوه. اقوم دخل عند الخرابه اللي ورانا بتاعت ام مدحت عشان اطرقه. يا عم انا اتخنقت انا وجيه ادخل بتاع ده.